قال الدكتور إبراهيم ابن محمد أبو عباه: نحبك أيها الوطن، فمثلك ما له ثمن، فأنت الأهل والسكن، حماك الله يا وطني. بلاد الخير والكرم، بلاد النور والحرم، مكانك في ذرى القمم، حماك الله يا وطني. بلاد العز والمجد، لها أرواحنا جند، بحب بلادنا نشد، حماك الله يا وطني. بلادي سوف نحميها، وبالأرواح نفديها، زلال الحب نرويها، حماك الله يا وطني. بلادي عزها الدين، وقادتها ميامين، لها تهف الملايين، حماك الله يا وطني. بناها القائد الباني، على تقوى وقرآن، على نور وإيمان، حماك الله يا وطني. على نور وإيمان، حماك الله يا وطني.